السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024، وأخص بالذكر الإخوة والأخوات الفائزون والفائزات الذين هم لا زالوا ينتظرون رسالة الموعد والمقابلة، ومنهم من بدأ يفقد الأمل لأن الوقت بدأ يقترب من نهايته، أي نهاية إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات. وبالطبع هناك تساؤل مطروح عن هل الأشهر المتبقية فيها فرص مواتية، وهل ممكن أن نتوصل برسالة الموعد والمقابلة؟ هل ممكن أننا نسبم إجراءاتنا إلى الأخير ونتحصل على الفيزا؟ وكذلك هناك تساؤل عن متى سوف تنتهي نهاية السنة المالية، وهذا كله سوف نوضحه لكم عبر هذا البرنامج. وأتمنى في حالة أنه استفدتم من البرنامج فلا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا إلى كل من ينتظر رسالة الموعد والمقابلة بالطبع، والذين أرقامهم صدرت في النشرات السابقة، نتمنى لكم أن تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة عما قريب لكي تتمموا إجراءاتكم في الوقت المتبقي. وبالطبع سبق أنني وضحت بأن الوقت المتبقي هو قليل مقارنة بالأشهر السابقة. أما بالنسبة للإخوة الذين هم إن شاء الله بصدد مقابلات أو مواعيد محددة لهم لدى السفارة الأمريكية، وهم في إطار إجراءات التي تتعلق بالفحص الطبي وكذلك ترجمة الوثائق، فنتمنى لكم مسار موفق إن شاء الله. وفي حالة أنه أتممتم الإجراءات بخير وسلام فلا بأس أن تشاركونا التجربة لكي يستفيد كل من هو فائز وفائزة بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. وكذلك نؤكد بأنه الوقت المتبقي نستبشر فيه خيرا، دائما نؤكد على هذه النقطة. لا داعي للإحباط، لا داعي للقلق، رغم أن هناك إخوة وأخوات فائزون وفائزات بالطبع هم اشتغلوا من بداية التقديم إلى أن فازوا، ولكن أذهانهم هي دائما معلقة، لديهم ترقب لمستقبل فوزهم بالقرعة. هل ممكن أنهم يتمموا الإجراءات إلى الأخير؟ سبق أننا قد وضحنا بأن القرعة الأمريكية بالطبع هناك بداية ونهاية، بداية ابتداء استقبال المواعيد والمقابلات، وهناك نهاية لاستقبال المواعيد والمقابلات، وهذا هو مقترن مع نهاية السنة المالية. وسوف نوضح لكم نقاط مهمة. بالنسبة للنشرة الأخيرة سوف تنتهي مزامنة مع انتهاء السنة المالية، وكما تعلمون النشرة الأخيرة هي محسوبة على النشرات السابقة التي بالطبع تصدر شهريا من طرف وزارة الخارجية الأمريكية، وتصدر بها الكاس نمبر أو أرقام الفائزين الذين هم معنيون بالتوصل بالموعد والمقابلة سواء عن بعد أو عن قرب. ونؤكد بأن السنة المالية سوف تنتهي في شهر 9 المقبل من هذه السنة، أي من سنة 2024. ونؤكد بأن السنة المالية التي تتعلق بالولايات المتحدة لسنة 2024 نؤكد من جديد سوف تنتهي في شهر 9 المقبل. وبالطبع السنة المالية هي محسوبة على الفائزين الذين هم معنيون بفوزهم بالديفي 24، وإجراءات فائزوها
مرت منذ أشهر ماضية من أكتوبر الماضي من سنة 2023، واستمرت المواعيد والمقابلات يعني مسترسلة ولا زالت مسترسلة، أي الاشتغال عليها ساري المفعول من طرف السفارة الأمريكية في جميع يعني القارات والبلدان المعني مواطنوها بالفوز بالقرعة. وبالطبع يشتغل على استقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق بفائز الديفي 24 بالطبع على قدم وساق. وهنا نؤكد هناك تنسيق محترم مهم منظم. ونؤكد وزارة الخارجية الأمريكية هي المعنية بالتنسيق المهم ما بين مركز كاساسي بالولايات المتحدة والسفارات الأمريكية الممثلة لها في جميع البلدان أو القارات المعنية بالقرعة. بالطبع هنا نؤكد بأن الفائزين الذين صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية الماضية منهم من حصل على الموعد والمقابلة، أي أنه توصل برسالة الموعد والمقابلة وأتمم الإجراءات إلى الأخير وقد تحصل على الفيزا. هؤلاء نقول لهم مبروك عليكم. وهناك البعض من الفائزين بالطبع رغم أنه توصل برسالة الموعد والمقابلة وللأسف الشديد رفضت لهم الفيزا لأسباب سبق أنه وضحنا لكم هذا عبر القناة. ممكن العودة إلى الشرح المفصل عن أسباب رفض فيزا القرعة الأمريكية. وكذلك هناك من لم يحصل أو لم يتوصل برسالة الموعد والمقابلة، هؤلاء عليهم مراسلة مركز كاساسي على السريع وعلى الفور في وقت مبكر قبل فوات الأوان. دائما أؤكد عليها، وبالطبع هناك برامج قمت بتنزيلها قبل أيام. دائما أؤكد بالنسبة للذين أرقامهم صدرت في النشرات السابقة أو النشرة الحالية، فهنا أؤكد في حالة تأخير وتعطيل فلازم الاشتغال على إرسال استفسار إلى مركز كاساسي. مفاد الاستفسار هو أن رقمنا صدر في النشرة ولا زلنا ننتظر رسالة الموعد والمقابلة بدون جدوى، بالطبع لأن الوقت بدأ يداهمنا، ومركز كاساسي سوف يجيبكم على الفور بدون يعني استثناء. لن يظلم منكم أحدا، ولكن هذا لازم الاشتغال عليه على الفور وعلى السريع بدون انتظار، لأن الوقت المتبقي هو قليل، أشهر قليلة محسوبة. وكذلك نؤكد لأن إجراءات الديفي 24 سوف تنتهي في شهر 9 من هذه السنة، أي سنة 2024، لأنني توصلت بالعديد من الأسئلة. هناك إخوة ربما لديهم فهم غير دقيق عن يعني المدة التي سوف نجد بها يعني المواعيد والمقابلات، أي الإجراءات هل ممكن أنها تستمر ما بعد شهر 9. هنا نؤكد دائما القرعة الأمريكية بتاريخها تبتدئ إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات في شهر أكتوبر وتنتهي في شهر 9. عندما تنتهي إجراءات استقبال المواعيد في شهر 9 هنا انتهى الأمر وليس هناك من فرصة أخرى. ولو أننا مثلا نفرض فزنا بالقرعة الأمريكية فهنا انتهى الأمر مزامنة مع انتهاء السنة المالية، والتي دائما ودائما ونؤكد عليها ونسطر عليها تنتهي في شهر 9 من كل سنة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ونؤكد على نقطة مهمة: في حالة أن السنة المالية انتهت مزامنة مع انتهاء إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات، فهنا نؤكد بأن المدة هي محصورة ومحسوبة من بدايتها إلى نهايتها. أشهر تتلقى فيها السفارات الأمريكية مقابلات الفائزين من مختلف القارات والبلدان، وأكيد عندما تصل السنة المالية من نهايتها تنتهي معها كل ما هو يتعلق باستقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق أو تخص فائزو الديفي 24. لهذا يجب أن تأخذوا
المدة المتبقية بعين الاعتبار لكي لا تنصدموا وتقولوا في أنفسكم لماذا نحن فزنا ولم نتمم الإجراءات إلى الأخير. أصحح لكم المفاهيم لكي تتضح لكم الصورة عن قانون الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية، بأنه القرعة الأمريكية نظامها واضح وإجراءاتها تلبي الطلب للذين هم فائزون بها، ولكن ليس كل الفائزين سوف يتحصلوا على الموعد والمقابلة. فقط هناك من يحالفه الحظ ما بعد الفوز بالقرعة، ممكن أنه يتمم إجراءاته إلى الأخير ويحصل على الفيزا، والبعض الآخر لا يحصل على الفيزا، والبعض الآخر أصلا لن يصل إلى الإجراءات الأخيرة التي تنتهي مع انتهاء السنة المالية. لهذا يجب على كل من هو معني بالفوز بديفي 24 في حالة أنه لم تخدمكم فرصة الفوز بالقرعة الأمريكية لسنة 2024 ولم تتحصلوا على الفيزا، فإن شاء الله ممكن لكم أن لا تحبطوا أنفسكم ولا تفقدوا الأمل. الحظ لا زال أمامكم رغم عدم إتمام إجراءات الديفي 24 إلى الأخير، فهناك قرعة أمريكية مقبلة ممكن التقديم عليها في شهر 10 أي أكتوبر المقبل من سنة 2024. ونؤكد في هذه الحالة، في حالة أن أموركم لم تمر إلى الأخير بسلام ولم تتحصلوا على الموعد والمقابلة وتحقيق الحلم الأمريكي عن طريق الهجرة بالقرعة الأمريكية، فهنا ممكن أنه يحالفكم الحظ في مناسبة قادمة، لأنه الفرصة التي هي مقبلة للتقديم على قرعة 2026 فهي الأمل المتبقي والوحيد مستقبلا لمن فاز بالديفي 24. وكذلك نؤكد الذين لم يتمموا الإجراءات إلى الأخير. وللتأكيد قانون الهجرة عن طريق القرعة يخول لكم هذا، ونؤكد على كل من فازوا ولم يتمموا الإجراءات التي تتعلق بفوزهم، لأنه الإجراءات التي تأتي ما بعد الفوز هي مهمة للحصول على الفيزا. وبالطبع سبق أن وضحنا بأن هناك إكراهات هي التي تلعب دائما بين قوسين ما بعد الفوز بالقرعة. بالطبع هناك من يحصل على الفيزا، ممكن أن فائز آخر لم يحصل على الفيزا، وهناك آخرين ممكن أنهم لم يتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة وسوف يقفوا هنا. لهذا نؤكد لا تفقدوا الأمل، لا زال الأمل موجود مستقبلا. ممكن التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2026، بالطبع نقدم عليها في شهر أكتوبر المقبل أي شهر 10، وأنتم محسوبون على القرعة الأمريكية لسنة 2026. ممكن يحالفكم الحظ بالفوز، وممكن أنكم إن شاء الله تشتغلوا على الإجراءات التي تأتي ما بعد الفوز، ممكن أن تصلوا إلى المبتغى والمراد وتحققوا بالطبع الفرصة المواتية لكم، أي إتمام إجراءات والحصول على الفيزا وتحقيق الحلم الأمريكي مستقبلا، ونتمنى لكم هذا. لهذا على كل من يهمهم الأمر لا تلوموا أنفسكم ولا تنصدموا بالواقع الذي هو قريب، لكي لا تفقدوا الفرصة المقبلة لأجل التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2026. ممكن أن يحالفكم الحظ مستقبلا في مناسبة قادمة للفوز بالديفي 26، وممكن أنه تتمموا الإجراءات مستقبلا للحصول على فيزا القرعة الأمريكية لسنة 2026. وهذا بالطبع كتحفيز لكم ولكي لا تنصدموا بالواقع المرير الذي هو قريب، لأنه لم يتبقى إلا
أشهر نستبشر دائما فيها خيرا. وبالطبع الإخوة الذين هم مقبلون على المقابلات عن قريب، نتمنى لكم حظ موفق للحصول على الفيزا. والإخوة الذين ينتظرون إن شاء الله التوصل برسالة الموعد والمقابلة، نتمنى لكم أن تتوصلوا بها عما قريب. وكذلك نتمنى لكل من هو يعني لم يحالفه الحظ في حالة أن الإجراءات التي تتعلق باستقبال الموعد والمقابلات انتهت في شهر 9 ولم تتمموا الإجراءات، فهنا ليس هو نهاية العالم. دائما أؤكد، الحياة تستمر والقطار يسير، ولازم أننا لا نفقد الأمل، لأن الأمل دائما موجود. اشتغلوا على حياتكم، اعملوا في بلدانكم، وفي حالة أن الفرصة هي مواسية لكم فاشتغلوا على الأسباب وتوكلوا على الله مستقبلا. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، وكل شيء بقدر إخواني وأخواتي. ولازم أننا نؤمن بقدره خيره وشره. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة. أؤكد من جديد بالنسبة للنشرة الأخيرة بالطبع التي تتعلق بالفائزين بالقرعة الأمريكية اقتربت بالطبع، والسنة المالية إن شاء الله سوف تنتهي في شهر 9 المقبل من هذه السنة، وتأتي مقترنة ومتزامنة مع انتهاء استقبال الموعد والمقابلات التي تتعلق بالفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. وفي حالة أنه هناك مستجدات إن شاء الله، هنا أؤكد على الإخوة الذين إن شاء الله هم مقبلون على المقابلات عما قريب، فلا بأس أن تشاركونا يعني التجربة. هذا سوف يظل في ميزان حسناتكم. وفي حالة أنه لديكم أسئلة فممكن وضع تعاليق عبر القناة إن شاء الله، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى لكم جميعا التوفيق في حياتكم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.